شو مسوين؟ شو مسوين؟ فطنا على الهضم والعوز والحسرات، وفقهنا على البكي وعدم فتحنا العين. شو مسوين؟ انتبهنا على الكنى والسوق والتجنيد، وعلى الآل ومشات ونقل والتموين. شو مسوين؟ لقينا من جرح ويصمط ملح العوز، شف بي مستحى وشف لي دور طحين. لقينا من جرح ويصمط ملح العوز، شف بي مستحى وشف لي دور طحين. لقينا من غموس بسفرة اللوعات، ومثل علش البطر ويلوج بيها البيت. حس مبحوح أمنا والضماير موت، وين القى خيته وين راح الزين؟ وين الزين؟ ما مش زين. وين الزين؟ وين اللي يدق صدره ويوفى عنا الدين؟ وين الزين؟ لقينا حرمله والسمر والحجاج ودورنا كثر بس ما لقينا حسين. لقينا صار وحشي وغدر ابو سفيان، ولا صادفنا حمزه لي قصعه بالبين. لقينا العامري يتجعبن على القوم، لقينا العمري يتهنقم على القوم، يجون على الربع ومدنج الصوبين، ونعرفه بس على اللي فقس عين الليل. تعبنا من الدواره وماكب الحسنين. شو مسوين؟ شو مسوين؟ لقيناها الشظايا ويانا بالكاروك، ولقيناه التلول تمرعدة سكين. انكبسنا من القصف والشعوط البارود، اجدنينا ويا الوقت وياه مطلوبين. مميتنا الممية مصيبة، والحليب هموم، وخرخاشتنا حسرة وحيرة متيهين. شو مسوين؟ شو مسوين؟ اسلاك الشائكة دقوها حبل هموم، نشر عليها عمر ما بيها حلوة سنين. شو مسوين؟ شو مسوين؟ ما فطمونا هن كذب هذا القال، من الله خلقنا واحنا مفطومين. شو مسوين؟ حدايقنا مواضع كانها ساحة موت، حدايقنا مواضع كانها ساحة موت، مزقية منايا ودمع مظلومين، ورا كل جذع خاوي لبد شبح الموت، وشواديري تدلن فوق غصن التين، شواجيري تدلن فوق جذع التين. رمان اشتثر تارس سليل القاع، دفاع لو هجوم شرط على السكين. رمان اشكثر تارس سليل القاع، دفاعي لو هجوم شرط على السكين. وقناعات احنا عندنا مو قناعة روح، قناعات الوقاية ترسل الصوبين. كم جدول عذوبة يفيض عند الناس، كم جدول عذوبة. يفيض عند الناس، وجدولنا ضبط بيه الحبس تدوين. شو مسوين؟ شو مسوين؟ مرجوحتنا دمعة يهزها كف الآخ، تطيح من التعب. وين اللي يقومك؟ وين؟ أطفال الناس، أطفال الناس تلعب بضوء السعادات، ولعبتنا احنا انفلاق يغوش الميتين. شو مسوين؟ قلايدنا قرص بس مو هوية البيه، ولا دم وفصيلة بينا دم منين. وي كل حس خفيفة البيت يهتز طيب، يفززنا القصف واحنا بمعسة النوم، مثل لجمة جرح من نفز مرعوبين. وي كل حس قذيفة البيت يهتز طيب، ويظل ينكتم روى السقف مال الطين.